السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبتكم لهذا المحل الوردة الذهبية، حل من جديد، عاود كل شيء من جديد. صراحة المحل رائع، كيتواجد في الدار البيضاء في الولفة، حاج فاتح للمسجد الحاج فاتح، الشارع اللي تيدي لسوبير، معروف هذا الشارع اللي في حسنا الشباب سناك هانيلو. هو المحل فين جا، حلو من جديد. صراحة فيه جميع الانواع ديال الاثواب. انواع ديال الثواب بلديين، جلابه، قفطان، تكشيطه، المهم جميع الانواع ديال الثواب هنايا بلديين كاينين. صراحة اي ثوب بغيتي هنايا ديال المتر، هنا المتر، هنايا كيبدا من المبرة، هنايا كتشوفوا الالوان والثواب اللي بغيتو. هنايا هنا ثواب صيفيين رقاق شوية تيبان لكم، هنا جوهره، هنا هو جاب كاع الجديد كاين. المهم اي ثوب طيح لك في بالك راه كاين هنايا، اي ثوب بغيتي غادي تلقاه هنا في هذا المحل. كيبدا من هنايا، هادو جوهره جميع الاشكال. هادو الثواب ديال البرد كاينين تحت، كاروات موديلات جداد. هنايا جاب الجديد، اي موديل يلا خرج، الثوب يلا خرج كاين عنده هنايا، جاب الجديد صراحة. هنايا التويبات ديال المليفه مطروزه، هاد التويبات ديال البرد. هنا الجوهرة على جميع الاشكال، deux pièces، قفطان وجلابه، واللي كيبغي يدير قفطان محلول وجلابه كيدير جبادور، جميع الاشكال. هنايا المليفه مطروزه، هنا اللوينات رائعة الصراحة، الوان هادو ديال البرد. بالنسبة للطرز ديال المليفه، اي زواقه بغيتو غادي تلقاوها، الالوان اي لون بغيتو تلقاوه هنا. المليفه ال simple، الناس اللي تيبغيو اللون ال simple بلا طرز لا والو. هنا انا كنصور لكم بالزربه باش ما نطولش عليكم فيديو، راه غيجي فيه اكثر من 10 دقائق، وكاينين الناس كنحاول نشد لكم غير على الثوب، ما باغاش نشد حتى شي واحد على وجهه، ما خصنيش نشد على شي واحد صراحة. هنا التويبات راه رائعين رائعين، بلا ما كنا كنمشيو لبلايص اخرين وكناخذوا الثواب، نهبطوا لدرب السلطان كنمشيو للبلاصه ديال الثواب، ولكن هذا قرب لينا كلشي الصراحة. اي ثوب بغيتي غتلقايه، راه المحل تبارك الله عامر، دار افتتاح من جديد احسن من الاول كيف كان. هادو كيجيو زوينين هاد الثواب، هادو جوهره جديدة، deux pièces، اللوينات اللي فيها. انا عجبني هاد اللون اللي فيه هنايا بحال الازرق. هنا اللوينات الفتوحين، بالنسبة للعيالات كبار ما تيبغوش الطرز كاين ال simple. هاد الثواب حتى هو زوين. هنا التليجه ثاني، راه التليجه ثاني رجعوا ليها من جديد، راه كاين الالوان اللي بغيتو كاينين فيها جميع الموديلات، هما كيف كيبان لكم. واحد الثوب انا اول مرة كنشوفو عنده، راه غنوريه لكم. من غير هذا راه مطروز، كاين واحد الافارقية راه عجبهم واحد الثوب، هذا تيدير 1000 درهم، ولكن هذا راه ملي غتشوفوه شفتو في يدكم عاد تعرفوا الثوب كيف داير. افريقيا حتى هي كتشري لماماها، جايباها كتشري ليها هنا المحل الثوب، عجبها واحد الثوب زوين صراحة. المحل عامر بزاف صراحة تبارك الله ما شاء الله، عنده جميع الالوان، جميع الشكيلات، جميع الموديلات. هاد المليفه ثاني الوان اخرين مختلفين، وزواقه ثاني الطرزه مختلفة، كاينه الطرزه اللي عامرة بزاف، كاينه الطرزه اللي خفيفة. هاد الخضيضر حتى هو زوين، الطرزه فيه زوينة، داخلين فيها الالوان بزاف. كاينه الطرزه اللي كتكون بلون لون واحد، وكاينه اللي فيها داخلين فيها جوج الالوان ثلاثة. هادو حتى هي خفيفة هاد الطرزات، هادو كلشي مليفه. هادو ال simple كيبان لكم راه جميع الالوان. هنايا ثاني، هنا الفوق. تبارك الله. صراحة هذا المحل راه كان ديما عامر، خصوصا ملي عاود ثاني من جديد فتحوا من جديد وغير بزاف ديال الاشكال فيه، غيرت الديكورات ديال المحل. هادشي ديال الشبكة بالحجر. دابا العشاق كل واحد والذوق ديالو. هذا شبكة زوين، غير التصوير ما تيعطيش حقهم، اللوينات راه رائعين وصراحة داكشي زوين بزاف. رمضان ان شاء الله قريب، الناس اللي تيبغيو يحطوا قفيطنات وجليلبات. هادو تما الفوق، هادو التليجه بالالوان زوينين، اللوينات اللي فيهم هادو صراحة كاع الالوان زوينين، كاملة زوينة، فيها الوان رائعين. هادو شبكة، هادو تيجيو زوينين، تديري توب بوسلين لتحت وكديرها الفوق، وتبغي ديرها شي لبسه هكا شكل بحال la robe، تجي زوينة البنات ولا بنات صغار ولا وحده كبيرة اللي بغات تصايبها كتجي زوينة، خاص غير الخياط يعرف كيفاش يخيط لكم. راه كاين الثوب اللي تيكون مزوينش والخياط كيصرع عليه الخياطة، الصراحة كلشي على الخياط، ولكن الثوب ماشي ديري ثوب غالي ويخسروا ليك، راه كاين الخياطة اللي كيخيطوا زوين، كاين شي وحدين اللي يلاه كيتعلموا هما اللي كيتكرفسوا على الخدمة. ولكن هذا المحل عنده ما يدار الصراحة. الورده الذهبية الناس تيجيو من بعيد تيسولوا عليه، كاين client ديالو في بلايص اخرين، ودابا كاين client ديالو قريب ولا بعيد، كلشي تيجي يسول عليه. وما شاء الله اللي بغى يجي شوية بكري مع الليل، تيكون الزحام، تيكونوا بزاف ديال ال clients عنده. وراه داير كاينان التليفون ديالو في القناة ديالو، اللي تيبغي راه كيعيط ليه وكيسكريني ليه الثوب اللي بغا ديك الساعة، وراه غيهضر معاه على الثمن. وكاين ناس كان كيصيفط لهم. هادو كاملين شبكة، هادو هو الثوب ديال التليجه معلقو، الصراحة مصايبينها كتجي واعرة هنايا. هذا ما مخيط ما والو، غير مصايبه في المانكا هكا معلقين الزواق كيفاش كتجي، الموديل كيفاش كيطلع، دايرين deux pièces ومناسقين لك الالوان. هادو المترو، هنا المتر. هذا بالنسبة للبنيات الصغار، دابا قريب رمضان ولا المناسبات، اش كتاخذوا لهم العبار ديالهم، تخيطوا لهم قفيطنات ولا جليلبات على حساب الشكل اللي بغيتو. واخا كيتباعوا طالعين، ولكن ملي كتصايبيها راه كتصايبي شي حاجة زوينة وعلى ذوق. داكشي ديال السوق راه تلبس على لبسه جوج والثوب كيتشنتف ولا كيتحبب. هادو كلهم دايرهم من المتر. انا ملاش كندور الكاميرا تيكون شي واحد شي سيده كدايزه شنو خاصني ما نشدش عليها. هما جميع الانواع اللي بغيتو، اي ثوب بغيتو غتلقاوه هنايا. دابا البنت حيدات مع كنت نصور، صافي هي حيدات، عاد رجعت انا كملت التصوير من تتبيع. تبارك الله ماشي وحده اللي كتبيع، كاين اكثر من جوج. هنا هادو معلقهم الفوق في الدخلة ديال الباب. عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner. السلام عليكم.